نقترح لكم مكرونة لنغوني بالقوق وصلصة البيستو والفرماج مربع. غادي نحتاجو في المقادير باش نحضروا مكرونة بهذا الشكل. غادي نحتاجو جوج ديال البصلات، نص حامضة، 4 القطع ديال الفرماج مربع، 60 مليلتر من القشده السائله لا كريم فريش، 20 غرام ديال الزبده، جوج المعالق كبار ديال جبنه البارميزون محكوكه. هذه بالنسبه للصلصه ديال الفرماج مربع. اما بالنسبه لتحضير الصلصه ديال البيستو بالنعناع والمعدنوس اللي غادي تكون مع هذا النوع ديال المكرونه، فغادي نحتاجو 5 المعالق كبار ديال المعدنوس مفرومين يعني مقردين رقيق، 3 المعالق كبار ديال النعناع، 8 المعالق كبار ديال الزيت البلديه، معلقه كبيره ديال اللوز، جوج دريسات ديال الثومه.
بالنسبه غادي نحتاجو حبه وحده ديال الخيز والجزر، بصله وحده، معلقه صغيره ديال القزبر ومعدنوس مفرومين. غادي نحتاجو عريش ديال الزعتر مقرد رقيق، عريش ديال الروزماري حتى هو مقرد رقيق، حامضه، 6 المعالق كبار ديال زيت الزيتون، و500 غرام من العجائن لانغوني يعني نوع من سباكيتي، وشويه الملح والابزار باش غادي نتبلو. فهادو هما المقادير. غادي نمشيو اول حاجه نحضروا صلصه ديال الجبنه ديال الفرماج مربع. اول حاجه في مقله غادي نحمروا 2 بصلات مشلضين رقيق مع طريفات ديال الزبده، مع ديك 20 غرام ديال الزبده، نحركو مزيان بالمعلقه ديال الخشب حتى كتنزل مزيان ديك البصله مع ديك الزبده. ثم كنضيفوا 60 مليلتر من القشده السائله لا كريم فريش، كنحركوا واحد شويه على عافيه مهيله، وكنضيفوا 4 القطع ديال الفرماج مربع كريمي، وحنا كنحركوا دائما. كنضيفوا 2 معالق كبار ديال جبنه البارميزون محكوكه، وحنا كنخلطوا دائما. ثم في اخر مرحله يعني في النهايه ديال الطبخ ديال هذه الصلصه ديال الكريمه ديال الفرماج مربع، كنضيفوا عصير ديال نص حامضه، وكاني كنحركو مزيان، وكنحتفظوا بهاد الصلصه على جنب، وكنمشيو نحضروا صلصه البيستو بالنعناع والمعدنوس. غادي ناخذوا في الكاس ديال الخلاط الكهربائي، غادي نديروا المقادير كامله وكنطحنوها مزيان. يعني في الكاس ديال الخلاط الكهربائي نديروا 5 المعالق كبار ديال المعدنوس مفروم، مع 3 المعالق كبار ديال النعناع، مع 8 المعالق كبار ديال الزيت البلديه، مع معلقه كبيره ديال اللوز، مع 2 دريسات ديال الثومه. كنخلطوا هادشي كله مزيان، كنطحنوه وكنحتفظوا به على جنب. يعني كيتخلط ملي كنطحنوا هادشي كلشي كنتخلط لينا، وكنحصلوا على كريمه، كنحصلوا على صلصه البيستو اللي هي منسمه بالنعناع والمعدنوس، كنحتفظوا بها على جنب. عندنا الصلصه ديال الفرماج مربع وجبنه البارميزون واجده، عندنا صلصه البيستو بالنعناع والمعدنوس واجده. غادي نمشيو دابا نديروا الخضره مع المكرونه. غادي ناخذوا خيزويه وحده، غادي نقطعوها يعني مربعات هكا صغيورين، يعني مكعبات يكونوا صغيورين. ثم غادي نديروها مع بصله وحده يعني في مقله على عافيه مهيله. غادي نشحروا ديك البصله مقطعه طريفات صغيورين مع داك خيزولي مقطع طريفات صغيورين مع شويه ديال زيت الزيتون يعني، وكنخلطوا مزيان، كنشحروا حتى كينزل هذيك البصله مع داك خيزو، وكتشحر مزيان مع داك زيت الزيتون. ثم كنديروا هذوك القلب ديال القوق، دوك 7 الحبات ديال القلب ديال القوق، وحنا كنخلطوا مزيان. كنضيفوا القزبر يعني مفروم رقيق، ديك معلقه صغيره من القزبر مفروم رقيق، وداك العريش الصغير ديال الزعتر حتى هو مقرد رقيق، وعريش ديال الروزماري حتى هو مفروم ومقرد رقيق. كنضيفوا دوك 6 المعالق كبار ديال الزيت البلديه، حنا هزينا منه غير معلقه باش نشحروا ديك البصله وخيزو والقوق. وملي غادي نضيفوا يعني دوك الاعشاب المنسمه ديال الروزماري والزعتر والقزبر مفرومين، عاد ديك الساعه كنكملوا دوك 5 المعالق ديال زيت الزيتون، وكنتبلوا بشويه ديال الملح والابزار، وكنديروا العصير ديال حامضه صغيره، وكنخلطوا هادشي كلشي مزيان، وكنخليو كلشي كيطيب يعني بالمهل حتى كيطيب هذاك القلب ديال القوق. ومباشره كنطفيو عليه ملي كيطيب لنا داك خيزو البصله والقوق كيتنسم مع هاد الاعشاب المنسمه، وكيطيب داك القلب ديال القوق. ومباشره كنسلقوا هذاك النوع ديال المكرونه اللي كيتسمى لنغوني. وكنحاولوا اننا ملي كيتسلق مزيان في شويه ديال الماء وشويه ديال الزيت وشويه ديال الملحه، من بعد كنصفيو مزيان من الماء هذاك سباكيتي، هذا النوع ديال لنغولي ديال النوع ديال سباكيتي، كنصفيوه مزيان ونخليوه حتى كيتصفى وكيتسقطر. ثم كنديروا فوق منه كنخلطوه بهذيك الخضيره اللي درنا، وكنديروا فوق منه صلصه ديال الفرماج مربع اللي حضرنا، وكنديروا كذلك صلصه ديال البيستو، وكنخلطوا واحد شويه. كتجي ديك المكرونه ديال لنغولي يعني بشكل مختلف، منسمه بخيزو البصله والقوق وبدوك الاعشاب المنسمه، وفوق منها يعني الصلصه ديال الفرماج، وفوق منها صلصه البيستو بداك اللون الخضر. كتجي ممتازه وبالصحه والراحه. وممكن اننا نحتفظوا بشويه ديال الماء اللي طبخنا فيه واللي سلقنا فيه هذا النوع ديال المكرونه اللنغوني، ونضيفوها للصلصه ديال الفرماج مربع. ملي كنكونوا يعني كي اللي كيكون الصلصه ما كيبغيهاش تكون ثقيله بزاف، فممكن انه يخففها بهذاك الماء اللي سلقنا فيه هذا النوع ديال المكرونه غير واحد شويه. بما انه كتطلق هذاك النشا فهذاك الماء فتيعلك لينا وتيعقدها بواحد الشكل اللي هو مختلف، فكاضافه وبصحتكم وراحتكم. للمزيد من الوصفات تابعونا على الموقع kiri-recette.com.